بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة جدا بالتواصل معكم في هذا الدرس الجديد المتعلق بالوضعيات القانونية الأساسية للموظفين، والذي يكون على شكل أجزاء. نتناول اليوم الجزء الأول. إذا هذا الدرس سيكون باللغتين العربية والفرنسية، حيث أن المعرب سيتعلم مصطلح الفرنسية والمفرنس سيتعلم مصطلحات بالعربية. Donc nous allons voir les positions statutaires des fonctionnaires relatifs en application du décret 2373 publié dans le journal officiel numéro 77 de l'année 2020 المرسوم التنفيذي 20373 الصادر بالجريدة الرسمية رقم 77 سنة 2020، والذي يتعلق بالوضعيات القانونية الأساسية للموظف. إذا في أي مرسوم قبل المادة الأولى ما تكلمتش على اللي قبل المادة الأولى، يعني فيه يعني المقتضيات التي يحتاجها هذا المرسوم. إن الوزير الأول بناء على الدستور وبمقتضى الأمر 603 ومقتضى قانون الجمعيات ومقتضى القانون المتعلق بالخدمة الوطنية، وكذلك مرسوم رئاسي المتعلق بالشبكة الاستدلالية للمستخدم لمرتبات الموظفين وغيرها من المراسيم التي يمكنكم الاطلاع عليها، لكن أفضل الولوج مباشرة في المواد. المادة الأولى تطبيقا لأحكام المواد 132 139 144 و 153 من الأمر رقم 603 المؤرخ في 15 يوليو 2006. يهدف هذا المرسوم إلى تحديد الشروط، أي ما هي الشروط التي يجب أن تتوفر في الموظف حتى يكون في إحدى الوضعيات، والكيفيات المتعلقة بالوضعيات القانونية الأساسية للموظف، يعني الشروط وكيف نطبق هذه الوضعيات. En application des dispositions des articles 132, 139, 144 et 153 de l'ordonnance 603, le présent décret a pour objet de fixer les conditions. Quelles sont les conditions que doit obéir le fonctionnaire pour qu'il soit dans l'une de ces positions, et modalités, c'est-à-dire la façon comment on l'applique, relative aux positions statutaires du fonctionnaire. ما هي هذه المواد 132 139 144 153؟ إذا كان نرجعوا للقانون الأساسي العام للوظيفة العمومية، نجد أن الباب السادس يتحدث عن هذه الوضعيات. في كل وضعية كل فصل عندنا هذه المواد التي تقول تحدد كيفية تطبيق أحكام هذا الفصل عن طريق التنظيم، والتنظيم هو هذا المرسوم التنفيذي. 132 متعلقة بوضعية القيام بالخدمة، 139 متعلقة بوضعية الانتداب، 144 متعلقة بخارج وضعية خارج الإطار، و 153 متعلقة بالإحالة للاستيداء. طبعا ما أشاء أفصلها لأنها كلها نفس الجملة تقريبا، تحدد أحكام تطبيق هذا الفصل عن طريق التنظيم، يعني فقط يعني كملاحظة لأننا نفصل في كل المواد تاع المرسوم. المادة 2 طبقا للمادة 127 من الأمر رقم 603 يوضع الموظف في إحدى الوضعيات الآتية، يعني موظف حيال الإدارة يكون إما في وضعية القيام بالخدمة، إما يكون عنده انتداب، إما يكون خارج الإطار، إما يكون إحالة للاستيداع، إما يكون في خدمة وطنية. هذه هما الحالات الخمس التي يكون موظف حيال في وضعية حيال الإدارة. تحدد القوانين الأساسية الخاصة المطبقة على الموظفين نسب الموظفين الذي يكون وضعهم بناء على طلبهم في وضعية المنصوص عليها في الانتداب أو خارج الإطار أو الإحالة على الاستيداع. يعني هناك بعض القوانين الأساسية تحدد ما هي نسب الموظفين اللي يمكن وضعهم في هذه الحالات 2 3 و4، لأن القيام بالخدمة يكون يعمل، يعني ما كاش نسب، لكن الانتداب خارج إطار الإحالة الاستيداع سنفصل لماذا علاش تكلموا على هذه المواد بالضبط. وهذه المادة 127 راح نشوفوها، لكن قبل ذلك نرى باللغة الفرنسية. Conformément à l'article 127 de l'ordonnance 603, le fonctionnaire est placé dans l'une des positions suivantes. Il est ou bien en activité, ou bien en détachement, ou bien hors cadre, ou bien mise en disponibilité, ou bien en service national.
اكتيفيتي هي وضعية قيم الخدمة، ديتاشمون انتداب، اور كادر خارج الإطار، ميزون ديسپونيبيليتي إحالة الاستدعاء، سيرفيس ناسيونال هي خدمة وطنية. Les proportions de fonctionnaires susceptibles d'être placés sur leur demande dans les positions prévues au point 2, détachement 3, hors cadre 4, mise en disponibilité, sont fixées par les statuts particuliers qui leur sont applicables. C'est-à-dire les statuts particuliers relatifs au grade de ces fonctionnaires expliquent quelles sont les proportions, les taux de fonctionnaires qui peuvent être en détachement hors cadre ou en mise en disponibilité. إذا هذا هي المادة 127. مرجع تاع قانون 603 دائما ندير خلفية زرقاء والأصفر. إذا يوضع الموظف في إحدى الوضعيات الآتية، هي نفسها الجملة: القيام بالخدمة، الانتداب خارج الإطار، إحالة الاستدعاء، والخدمة الوطنية. تحدد القوانين الأساسية الخاصة نسب الموظفين الذي يمكن وضعهم بناء على طلبهم في الوضعيات المنصوص عليها في الحالات 2 3 و4 على. نلاحظ أنها نفس الجملة قررت في المادة الثانية، لأن هذا نص تنظيم، نص تطبيقي للأمر 603، يعني يأخذ منه باش يطبق. طبعا راح نشوف الفصل الأول. إذا كل في هذا المرسوم التنفيذي 20373 كل وضعية راهي في فصل. الفصل الأول هو فصل القيام بالخدمة. نلاحظ بالفرنسية راهم كاتبين دو لا بوزيسيون داكتيفيتي، القيام بالخدمة، ماشي دو لا ميز اون بوزيسيون داكتيفيتي، دو لا بوزيسيون داكتيفيتي، لأن كاين فرق بين بوزيسيون داكتيفيتي و ميز اون بوزيسيون داكتيفيتي. on va voir au fur et à mesure. المادة 3. إذا القيام بالخدمة، ما هي القيام بالخدمة؟ واش نقصد بها؟ بوزيسيون اكتيفيتي هي وضعية الموظف المنتمي إلى رتبته الذي يمارس فعليا في المؤسسة، راه يخدم، أو الإدارة العمومية التي ينتمي إليها المهام أو الوظائف المتصلة برتبة انتمائه أو المنصب الذي يشغله، سواء المنصوص عليه في المادة 10 و 15. مادة 10 و 15 من 603. مادة 10 تتحدث عن المنصب العالي، و15 تتحدث عن الوظيفة العليا، راح نشوفوها يعني الآن. يعتبر أيضا في وضعية القيام بالخدمة الموظف الذي يوجد في إحدى الوضعيات المذكورة في المواد 129 130 131 من الأمر 603. يعني في هذه المادة قلنا واش هي جميع الوضعيات، واش هي القيام بالخدمة، واش هي معناها، يعني مش هو الحالات اللي يكون فيهم الموظف عنده القيام، راه في قيام بالخدمة. L'activité et la position du fonctionnaire qui, titulaire d'un grade, exerce effectivement dans l'institution ou administration publique dont il relève les tâches ou fonctions liées à son grade ou à son poste. Voilà des emplois prévus aux articles 10 et 15, 10 relatifs au poste supérieur, 15 relatifs à la fonction supérieure, et ainsi est également considéré en position du fonctionnaire se trouvant dans l'une des situations citées aux articles 129, 130 et 131 de l'article de l'ordonnance 603. إذا دائما نرجعوا للقانون. واش هي المادة 10 تحدثنا عليها؟ هي أنه يمكن يكون عندنا مناصب عليا. كي اللي يكون عنده مناصب عليا راه في قيام بالخدمة. كذلك المادة 15 تنشأ وظائف عليا، اللي عنده وظيفة عليا مدير راه في قيام بالخدمة. مادة 129 الموظف اللي يكون موجود في عطلة سنوية راه في وضعية الخدمة. موجود في عطلة مرضية كذلك. الموظفة الموجودة في عطلة أو حديث مهني. الموظفة الموجودة في عطلة أمومة. المستفيد من رخصة الغياب راح نشوفوها أسفل 208 212 و 215. اللي تم استدعائه لمتابعة فترة تحسين المستوى، اللي استدعي في إطار احتياط، اللي تم قبوله لمتابعة فترة تحسين المستوى. عفوا. مادة 130 كذلك الموظفين التابعين اللي يكونوا في حال القيام بالخدمة لدى مؤسسة أو إدارة عمومية أخرى. Ils sont mis en position d'activité dans une autre administration ou établissement, toujours appartenant à la fonction publique. On va voir comment. مادة 131 يمكن وضع موظفين تحت تصرف جمعيات. هنا هذا كذلك سنفصل فيه.
معترف لها بطبيعة الصالح العام، هو رفيع خدمة، قيام وضعية قيام بالخدمة. يجب أن يتمتع الموظفون الذين يوضعون تحت تصرف مؤهلات، طبعا ما راحش نفصل لأنها عندها فصل، عندها فرع خاص بها. يمكن الموظف شريط التقديم مبرر مسبق، يعني هذه رخص الغياب 4 ساعات دراسة، ولا يدرس ولا يجتاز امتحانات، ولا يكون عنده دور في مجالس التي يمارس فيها الانتخابية، ولا عنده مهام مرتبطة بالتمثيل النقابي، ولا عنده تظاهرات. يعني هذو كلهم يسمح رغم أن يكون غايب ولكن ما يفقدش الراتب ويمكن القيام بهذه النشاطات. المادة 209 كنا تحدثنا عليها، يمكن الموظف الاستفادة من ترخيص الغياب دون فقدان الراتب باش يشارك في المؤتمرات pour participer au séminaire et ناسيونال وانترناسيونال. موظف الحق مرة واحدة خلال مساره المهني في عطلة خاصة مدفوعة الأجر لمدة 30 يوما متتالية لأداء مناسك الحج. Donc il peut faire le pèlerinage, peut avoir une seule fois dans sa carrière, c'est-à-dire s'il fait plusieurs fois, il accomplit plusieurs fois le pèlerinage, il ne peut pas avoir à chaque fois congé de 30 jours, seulement une seule fois dans sa carrière. فقط في مساره المهني يتحصل على 30 يوم. ربي إن شاء الله يبلغنا كمن هذه الحاجة يا رب. المادة 211 يمكن إضافة الفترات الضرورية للسفر، يعني هو يكون عنده سفر، يعني ممكن أنه يضاف له يومين أو 3 تاع السفر مع هذه التراخيص. كذلك بالنسبة للتدريس أو الملتقيات إلى غيرها، يعني عنده مثلا 5 أيام يعطوه يومين تاع المروح ويومين تاع المجي، يعني يصبح عنده 9، يعني بهذا المعنى. يعني المادة 212 هذه المادة التي تشكل على كثير من الموظفين. للموظف الحق في غياب خاص مدفوع الأجر مدته 3 أيام كاملة في إحدى المناسبات العائلية: زواج الموظف، ازدياد طفل الموظف، ختان ابن الموظف، زواج أحد فروع الموظف، وفاة زوج الموظف، وفاة أحد الفروع يعني الدراري والحفايد، أو الأصول يعني الأب والأم والجد والجدة فما فوق، أو الحواشي المباشرة عن الإخوة والأخوات للموظف أو لزوجه، يعني نفس الشيء إذا كان الزوج عنده دراري ولا الأصول ولا النسيبة ولا الأب ولا الأم تاع الزوج ولا إخواته، يمكن أن يتحصل على 3 أيام. Donc le mariage du fonctionnaire, la naissance d'un enfant, la circoncision du fils de l'enfant, le mariage d'un descendant, c'est-à-dire le fils, pas le frère ni la sœur, le fils ou la fille, le décès du conjoint du fonctionnaire. C'est seulement ces cas qui donnent le droit au fonctionnaire de s'absenter 3 jours entiers. المادة 215 يمكن يستفيد الموظف من رخص استثنائية لغياب غير مدفوعة الأجر لأسباب الضرورة القصوى المبررة، لا يمكن أن تتجاوز مدتها 10 أيام. يمكن كنا نتحصلوا على 20 في السنة، لكن كل يوم يكون غير مدفوع الأجر. يعني كثير من الناس يقولك عندنا لو دغوا 10 أيام، صح عندك لو دغوا 10 أيام، لكن ديك النهار تغيبه ما تخلصش، يعني بين قوسين. نعود إلى المرسوم التنفيذي، لأن المادة 3 تحدث عن الوضعيات، عن القيام بالخدمة وش هي، يعني موظفين يكون عندهم يعني يكونوا في وضعية الخدمة. المادة 4 للمرسوم 20373 يخضع الموظفون الموجودون في وضعية القيام بالخدمة للواجبات ويستفيدون من الحقوق المرتبطة برتبتهم المنصوص عليها سواء في الأمر 603 والمذكور أعلاه أو في القوانين الأساسية، يعني دائما يخضعوا للواجبات والحقوق مهما تكون حالتهم من الحالات المذكورة أعلاه. Les fonctionnaires en position d'activité sont soumis aux obligations et bénéficient des droits attachés à leur grade prévus tant par l'ordonnance 603 correspondant au 15 juillet 2006 que par les statuts particuliers, c'est-à-dire certains statuts ils ont plus de devoirs ou plus de droits que 603 selon certains grades, comme par exemple comment dirais-je, certains grades comme protection civile, ils ont plus de devoirs par exemple que de certains grades. Il y a des différences. Ceux qui travaillent dans les organismes pénitentiaires,
C'est un peu différent par rapport aux autres. Si on peut les consulter leur statut particulier, on trouve des petites différences. Donc, mais ils conservent toujours leurs droits et leurs devoirs. الآن راح نشوف وضعية القيام بالخدمة de la mise en position d'activité. j'ai de la position d'activité en français, de la mise en position d'activité, c'est-à-dire هو راه يعمل في إدارته، راح بين قوسين نعيره لإدارة أخرى، يعني راح يعمل في إدارة أخرى ويحتفظ بكل حقوقه وواجباته كما ذكرت. إذا وضعية القيام بالخدمة راح نشوفوها بالتفصيل. يمكن وضع الموظفين المنتمين لبعض الأسلاك والرتب في حالة القيام بالخدمة لدى مؤسسة أو إدارة عمومية أخرى غير التي ينتمون إليها بموجب قرار مشترك بين الوزراء المعنيين والسلطة المكلفة بالوظيفة العمومية. يحدد القرار المذكور في الفقرة أعلاه لكل مؤسسة أو إدارة لكل مؤسسة أو إدارة عمومية قائمة الأسلاك المعنية وكذا تعداداتها. راح نشوفوا مثال، يعني ما راح نفصل بزاف، يعني راح بالمثال يفهموا المقال. راح في الأخير يعني كي نكمل المواد راح نتكلموا على مثال فعلي. Les fonctionnaires appartenant à certains corps et grades peuvent être mis en position d'activité auprès d'une institution ou d'une administration publique autre que celle dont ils relèvent, par un arrêté conjoint des ministères, des ministres concernés et de l'autorité chargée de la fonction publique. L'arrêté prévu à l'alinéa ci-dessus, c'est ça l'alinéa, on appelle, parce que c'est un alinéa, c'est une partie de paragraphe. L'arrêté prévu à l'alinéa ci-dessus fixe par l'institution, partie d'un article, fixe par l'institution ou administration publique la liste des corps concernés ainsi que leur effectif. Donc nous allons voir un exemple après. المادة 6 تتولى من الذي يتولى المسار المهني. الموظفين هادو راح الإدارة جديدة، شكون اللي غادي يقوم له بتسيير المسار المهني؟ هل إدارته القديمة ولا إدارته الجديدة اللي راح فيها؟ التي يتولى تسيير المسار المهني للموظفين الموضوعين في حالة القيام بالخدمة هي مؤسسة أو الإدارة العمومية التي وضعوا لديها طبقا للأحكام التي تسير رتبة انتمائهم. كل رتبة هي خاضعة للقانون الأساسي، وهذا القانون الأساسي عنده المواد تاعه. الموظف اللي ينتقل إلى مؤسسة أو إدارة أخرى يبقى خاضعا للقانون الأساسي الخاص به. Article 6. La gestion de la carrière des fonctionnaires mise en position d'activité. Il peut se demander le fonctionnaire qui va gérer ma carrière. Elle est gérée par l'institution ou l'administration publique auprès de laquelle ils sont placés. Donc lorsqu'il va dans une autre administration, c'est cette administration qui va gérer sa carrière. Et ce conformément aux dispositions régissant leur grade d'appartenance. Chaque grade, il a un statut particulier qui lui est afférent. Donc c'est la nouvelle administration va gérer sa carrière suivant le statut particulier du grade dans lequel à lequel il appartient. المادة 7. يستفيد الموظفون الذين وضعوا في حالة القيام بالخدمة من الحق في الترقية، تكوين أو سمة شرفية، مكافآت طبقا للأحكام التي تسير رتبة انتمائهم. يعني هو كي يروح إدارة واحدة أخرى ما راحش يفقد حقوقه، عنده الحق في الترقية. إذا كان يحتاج تكوين عنده حق في التكوين، الأوسمة الشرفية، مكافآت طبقا للأحكام التي تسير رتبة انتمائه، يعني طبقا للقانون الأساسي اللي يكون تابع له. إذا كان متصرف القانون الأساسي الأمر أو المرسوم التنفيذي 16/280 الذي عدل وتمم 8/04. مثلا إذا كان أستاذ عندنا 8 مرسوم تنفيذي 8/315. إذا كان مهندس دولة في السكن العمران عنده مرسوم تنفيذي 9/241. يعني يبقى دائما خاضع للقانون الأساسي التابع له. يتم تنظيم المسابقات والامتحانات المهنية. بما أن تحدثنا عن الترقية، هناك مسابقات وامتحانات مهنية أو عملية التكوين لفئة الموظفين الموضوعين في حالة القيام بالخدمة إما بالإدارة الأصلية أو الإدارة الأخرى حسب الأوضاع اللي تكون كاين، يكون هناك تنسيق بينهم باش يقومون بتنظيم هذه المسابقات والامتحانات المهنية. Donc le fonctionnaire ne perd pas son droit à la promotion, à la formation et aux distinctions honorifiques et récompenses, et ce conformément aux dispositions régissant leur grade d'appartenance.
chaque fonctionnaire, il est régi par un statut particulier. Par exemple, s'il est administrateur, c'est le décret exécutif 16280 qui a modifié et complété le décret exécutif 804. S'il est enseignant, il est soumis au statut particulier par le décret exécutif 315 par exemple. S'il est un ingénieur ou un technicien de l'habitat et de l'urbanisme, il est régi par le statut particulier décret exécutif 9241, etc. Chaque grade, il appartient à un statut particulier, un statut particulier donné. L'organisation des concours et examens professionnels, c'est-à-dire que pour qu'il y ait une promotion, il y a des concours, il y a des examens professionnels, il y a aussi des formations. Donc, l'organisation, c'est en coordination avec la nouvelle administration et l'administration d'origine. كما يقال بالمثال يتضح المقال. سنتكلم هنا عن وضعية قيد الخدمة من وزارة التربية إلى وزارة التضامن الوطني والأسرة. قرار وزاري مشترك مؤرخ في 8 نوفمبر 2016 يتضمن وضع بعض الأسلاك الخاصة بالتربية الوطنية في حالة القيام بالخدمة لدى وزارة التضامن الوطني والأسرة وقضايا المرأة. إذن إن وزير الأمر هو بمقتضى محش كلمة هذو مواد يعني تعيين أعضاء الحكومة. هذا القانون الأساسي الخاص بالموظفين المنتمين الأسلاك الخاصة، يعني أقصد به الأساتذة. هذا مقتضى القرار الوزاري منتظم على بعض الأسلاك الخاصة بإدارة مكلفة بالتربية في حالة خدمة لدى المؤسسات المخصصة عن ذلك كان قبل، وهذا راح يعدلوه. إذا المادة الأولى تطبيقا لأحكام المادة 3 من المرسوم التنفيذي رقم 8315 مذكور عليه، يوضع في حال القيام بالخدمة، لأن المرسوم التنفيذي يسمح بهذا الأمر، وبالتالي يوضع في حال القيام بالخدمة لدى وزارة التضامن الوطني والأسرة وقضايا المرأة وفي حدود التعديلات المنصوص عليها. يعني هذا الجدول في هذا القرار الموظفون المنتمون للأسلاك الآتية. Donc il y aura une mise en position d'activité du secteur de l'éducation au secteur de solidarité et famille. Donc on aura un tableau qui contient la liste des postes qui seront mis à disposition dans votre secteur. Donc معلمو المدرسة الابتدائية عندنا تعداد 5، أساتذة المدرسة الابتدائية 30، أساتذة التعليم الأساسي 10، أساتذة التعليم المتوسط 30، أساتذة التعليم الثانوي 20. يعني لازم يكون عندنا قرار وزاري مشترك يصدر في جريدة رسمية حتى نتمكن بتطبيق هذه حالة القيام بالخدمة لدى مؤسسة أخرى. تضمن مصالح وزارة التضامن الوطني كما ذكرنا، تضمن مصالح وزارة التضامن الوطني والأسرة وقضايا المرأة تسيير المسار المهني للموظفين المنتمين للأسلاك المذكورة في المادة الأولى أعلاه طبقا للأحكام القانونية الأساسية المحددة بموجب المرسوم التنفيذي اللي كنا تكلمنا عليه 8315. يستفيد الموظف والموضوع في حال القيام بالخدمة من حق الترقية كما قلنا. تكون الرتبة المشغولة من طرف الموظف الذي استفاد من ترقية محل تحويل إلى رتبته الجديدة. ويقع القرار الوزاري اللي كنا نتكلموا عليه لأن الأمر تبدأ من 94/2016، وينشر هذا القرار في جريدة الرسمية للجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. نلاحظ إمضاء كلا من الوزيرتين، طبعا هذا كان في 2016. يعني هذا كفرع الأول المتعلق بوضعية القيام بالخدمة. في الجزء الثاني راح نشوفوا الوضعية دائما نرانا في وضعية الخدمة فيها جزئين، فيها وضعية القيام بالخدمة لدى مؤسسة وإدارة عمومية، وفيها وضعية تحت التصرف. هذه وضعية تحت التصرف ميز اون ديسبوزيسيون راح نشوفوها في الجزء التالي باش ما يكونش الفيديو طويل. نلتقي في الجزء الثاني، وشكرا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.